بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم. عندنا مسبي جول بفد كوري عند دين ما إن شاء الله ما يكوبا سلني فهم جول ما قلت مفان لأن قال مسجد وتواده سلنا يتنا تجول من قوني فوف هم بيا السلام عليكم ورحمة الله هم بيسمعوا كدين يا ترميد نمون يا تر تفسير إلى الله تاكو جند من دمر وني لو تقبر إيدين دي من هند بإذن الله تعالى وقال ذكر ما ورد في فضل الفاتحة. ابن كثير رحمه الله يرني ذكر ما ورد في فضل الفاتحة حال دليل لاجي كل جوند فاتحة إن جوجي بوركيو وسورة بيت الفاتحة أو جوجي بوركيو إن في كان سورة واحدة. وفي عن أبي سعيد بن المعلى رضي الله عنه قال كنت أصلي فدعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم أجيبه حتى صليت. كان أبو سعيد ابن المعلى وين بدي جول أنه فرتني لا تين بدي جول الندمي باس من وتاد لأنه جول مهشيل منه يجشيل منه من دفع أتيته قرمي أن يلعب فرتني ده عندي يهشيل منه توارد نوتاد نلعب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما منعك أن تأتيني فهنون نوت دام جيلان نود مامي له. قال أو قلت بهم يا رسول الله إني كنت أصلي هنو من وتار قلنا كوي جولد. قال النبي صلى الله عليه وسلم ألم يقل الله تعالى يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. متى وانا فالذين إيه من أنكم دمبم استجيبوا لله نوتنا لله وللرسول ينال الله إذا دعاكم سنديمون لما يحييكم ولا سندريم سبقون تندر منكم لما يحييكم فكورنا تمفيرتكم أجر لما يحييكم تبقون كيفر ويتكم كيفر سفرتكم مايت مجر سفرتكم مايت كنا ندين قدفو ومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كنا ندين من لما يحييكم فيرتي أبو سعيد بن المعلى رضي الله عنه وفامنه يمكن يعواره هو ابتدين وندي جولو يسنو الدعم نوتتاكو قول لتا قول لي فو واحد تنكون جول مهاد سلميني فوف جوكو دي قول لي قول ɗum noon nela kam jogi keeridi so noddima hay saɗa juula waɗima tajji juula o notoyɗan bo ene ɗum woni ko addi aya o ko ثم الافتقال النبي صلى الله عليه وسلم هبتي وي لو علمنك سورة ممي جنجم سمور أعظم سورة في القرآن سمور غندا كنيم بودي سموج القرآن فوف mi jangi mo simore ɓurde simoje qur'ana fof ni ne laaɗi simore ɓurde simoje qur'ana fof hadis yallude woni bukhari sahih bukhari tahrijo mare ma inchallah o wi qabla an takhruja min al masjidi ete janginto mam simore nde ko idi ko jaltata jama o nder jama ɓe gonno ko idi ade yalta jama o mami jangi mo simore nde. قال وكان أبو سعيد فأخذ بيدي نلاد جاكي جنغم فلما أراد أن يخرج من المسجد من غنى ياد أمين جار السيس من جاكي جنغم كل ما أمين جغور يلتوت كل ما تمين يلتوت تبوينكم يلتا سنو جنغم ودي بسيكو تاود نلاد جيجل فقلت بهم يا رسول الله إنك قلت لو علمنك سورة في القرآن ولا سورة أعظم سورة في القرآن آموني بينو دو ما أجنجنا مسيمور برد سيمور القرآن فمونت نلادوين بنعم أيوكي الحمد لله رب العالمين سيمور نرويتين الحمد لله رب العالمين هي السبع المثاني كيون جيدي دي السبع المثاني وينغاهين والقرآن العظيم كيون القرآن العظيم الذين أوتيتهم مدق كامل ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم تو آية هال التوني سورة جون يسو تولين وكفاني تادون كسوسي مور فاتح رواه البخاري يتونغو دي حديث ويندر سيد البخاري كلنا جناي تامن ناي تفنجي دناي
وي وجكنكو ابن كثير رحمه الله وي وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه وأطفالهن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي بن كعب وهو يصلي إن لا أرين تي أبي إن جولة من أول صحابي بيت أبي بن كعب فقال يا أبي وندم يا كاري فلم يلتفت ولا فالتفت كي فلم يجب فالتفت ثم لم يجبه فالتفت ثم لم يجبه أبي يجتي يوين لا كنون ونوتاك ثم قال صلى الله عليه وسلم يا أبي ونلا ندم قنقل فخفف أبي ياوني جولو هني قسني بو ثم انصرف يفتي أبي سلم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ويتني لا أعيد السلام عليك أي رسول الله السلام عليك وسلمنا لا فقال صلى الله عليه وسلم وعليك السلام وعليك السلام ما منعك إذا دعوتك أن تجيبني سلمت ما فريقا كم كهنو ما نوتا دي من الدمام ده فقال أي رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أبي ويا رسول الله إني كنت في الصلاة قلنا كي جول قلنا دم هنو من نوتا قال نلا دوين وأولست تجد فيما أوحى الله إليه بلا تواني اندرك الله جبني أمكو في القرآن أجنغاني تون استجيبوا لله نوتن دي الله وللرسول ينالادو إذا دعاكم فبنديم لما يحييكم كوين ورتنا من قرنا نمي كالي كدومون فانتين قال أبي بلا يا رسول الله ياكي لا أعود موتته من جنجي تيجن القرآن فرتيه ونو فامير نوتن هدي جاي أسلم ويجوني كي لا أعود موتته فرتي قنقل سندي كم بتجول تمنوتت قال يا صلى الله عليه وسلم أتحب بالأريد أن أعلمك من جنج ما سورة سمور لم تنزل لا في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها سمور نغاندو دا هونو موم جيباكي التوراة هونو موم جيباكي إنجيل هونو موم جيباكي زبور هونو موم جيباكي قرآن هورم هونو مايري جيباكي دي دفتف قلت نعم أبي إيك يا رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأرجو ألا أخرج من هذا الباب حتى تعلمها نلادين بيري جورتي ميالت تنقل دمال هان جنجين دا سيموارد قال وي فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي أبي نلاد جاكي جنغم يحدثني نيوت أمين جه وأنا أتبطأ مخافة أن يبلغ قبل أن يقضي الحديث أبين بعد الدواسة كويلي بعد نيونغ كويلي هولد هوتو نيلا يختار دامنغا توقسنا نكو حالتكو بلا حال نمي سيمور ندوينو دي هولد هوتو يختار دامنغا تو رواني حال مكا ووفيكا سابو يدك اون غاسنا حالك بلا جانغي نامبو سيمور نغيلا بن يختار دامنغا وي فلما دنونا من الباب من بدينو دامنغا قلت بي من أي رسول الله ما السورة التي وعدتني ولي سيمور فدن دامده قال نلا دوي إمبو ما تقرأ في الصلاة سرجولك جنگتا قال أبي فقرأت عليه القرآن جنگ من بفاتح قال نلا بتي في والذي نفسي بيده موندري أم بفتان أمون جنگم ما أنزل الله في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها إنها السبع المثاني اللي جبناني دفت دي رفوف هون سيمور دينا كان يمون السبع المثاني جيدي دي بيلتي وهذا حديث كو ترمذي أدم وين السلم حديث أبو سعيد بن الله وبخاري أددو ودوني يسا أبي وكان كون أو السلم سنة صحيح به شيخ الباني السلني في صحيح الترمذي رحم الله الجميع.
هنا وفي حديث آخر حديث قلت لك فاتح بوري فاتحة. وقال البخاري إمام البخاري رحمه الله حالي وحفري في فضائل القرآن ومن فضائل القرآن دملتون عند رسائل البخاري. ويا نبي سيدنا الخدري رجع أبي سيدنا الخدري رضي الله عنه قال أوي كان أبو سعيد كنا في مسير لنا من قلنا دنقلتنا من جهة فنزلنا من جبي إنك فيرتي فجاءت جارية تنكر أري أمين ولا سوك دب سبو جارية في شغل ديول توصل فوق إني جارية يا كرد كدني جارية سوك دب أري أمين ومن جبي دو من حديث وين جوفنا بحنك موتشل نقول وان حديث بهذا فقالت سوك دب أمين إن سيد الحي سليم وندي مولو تهين دي كوكو ميمي بعدنك السليم تفاؤلا من بيرك نون هاي فل ديك نون بيات هاي فل نجي تفاؤل سابني من بودي ngati walla nande hen wiyete ko mimido bay be puuyna dum be pamdiya ko memade ayyo arbe kany beta ko kis beta ko salim pour tafa'ul badire amnarade belaw his belaw dada hen woni amnade ko moƴƴinde wi wadi arbe beladde mafaza ladde ganduda ko halkore be biyana mafaza dadirde gadal amnade bela jomnati en dade alfa'lu kanyum en moƴƴi neladen yidi fa'lu ngabdi moƴƴir neladen yidi dum kono yida kiti yida hitade ayyo dum la Allah taw en garin hen tasuji ta at-tatayyur o wi suko debbo nde are mabbe nde do be jippide servenu den kollin kali qissa o wonde be calini jippinde be jippuyi servenu den mawdo te hende fida walla ngata en gabbitibe ton jiro moccan dum hen e jongoro mo en suko debbo yettibe wiibe inna sayyid al-hayy salim mawdo te hende ko mimido wa inna nafarana ghayyab warbe mi fof ngala foko je firtu firiga ko meb gondon walna yeb inna nafarana ghayyab fa hal minkum raq bel odon badi moccio bel moccana min o فقام معهم رجل ولا معها كي gorko goto immi yaade suko debbo woroto Abu Sa'id ma kunna na'binuhu bi ruqyatin wado min tuma no bo wonde o mocci walla moccudo walla kenen gorko jaddo makko goto sababe wonde en kon min gandira no wonde mocci o kenen de gel wi faraqa wayitun mocci on fa bara'un silli fa amara lahu on rokkimo bi 30 shatin ولا ب30 نوم شاتن بعد النوم تمييز وني شافان دي تاتي دمو جيبود ايوه جيبود وركا دوني تاتي شافان تاتي دمو وسقانا لبنا ndokki ben kosam jon kan tibi pelliti moƴƴide ben ko be riwno ben ko non wombo kanyum ma gitum gojje tan ni moƴƴe koddo ndokki ben kadi kosam o wi falamma raja'a de gorko o arti muccoyno do kulna lahu min bi akunta tuhsinu ruqyata aw kunta tarqi min bi man kad wanu muccuda da adrino muccude qala la awi ala ma raqitu illa bi ummi alquran min kitab min muccirani suna fatiha قلنا من بي لا تحدث شيئا حتى نأتيه يا هو تميمي فيرت جود نوكل ندي تميمي هنا هون تنيامدو ها حتى نأتيه ونسأل رسوله يجيهم فيرت كوتن نام دن دار نياوري جود ندي بندوكماندي يموتشون غون فلما قدمنا المدينة بمن قرن مدينة ذكرناه للنبي صلى الله عليه وسلم قال للنبي صلى الله عليه وسلم فقال رضي وما كان يدريه أنها رقيا ذلك أنني موند سورة وكمتشرتيا يقسم بيتش كوكيبلون تونكم واضربوا لي بسامين جتنون كم هين جدلا غادي موتشلين يوبي يونون كمتشر راكو إن جيبي نبي موتشلين يوبي تن دونك تدم بيان تيجي سيار موتشراكم بيلا الله موتشلين يوبي إن يوباني إن داجين يام دكتور جوب دي موتشل
أيوة كنا كو يدي فوف جو أو حديث ده أو مشترك فاتح أيوة مشترك فاتح القرآن كان ولا جوين لا دي أيوة دي وانا ميتشل وانا ندم ميتشل كو جهنم الحاج مكوتن دوم أري مكوتن دوم هبتيمبو tinan tan neɗɗare maɓɓe ko maɓɓe moccana ɗum neɗɗo mo sella moccini ɗum on selli ɓe mbi kadi hadis o to jutni to eɓe kaala wonde ɓe mbi ɓe moccanta ɓen so wona ɓen joɓi saabu ɓen ko riwɓe ɓe caɗi jippinde eyo annaɓe joɓnoɗa ɓe fof tawi ko ma ɓe ndiwma de ɓe joɓnoma nde joɓnoɗaɓe sikka ala hen tata kadi jogui guesa arimo yat ko diwɗoma tan joɓnotoɗa walla wona diwɗo min sa waɗama joɓnoɗa mocci goɗɗi ɗi kono noon yo won dagi moccol dagingol tan kam yo moccir tan kanko saria jaɓata moccir sirku saabu nelaɗo no wiyanno gardi am mocci moɗɗo eyo ɗum ko hunde haalande janggande nder defte hay enen jolli men tatayyur ruqya shar'iyya ko nandi fof en kaalin hen fulfulde men nde eyyam sikkala sa mocciri fatiha mo moccuɗa o rokkima hen jawdi a ñaami luural hay gotan ala hen mo tawi nde yarmi walla ine dagi sikkala luural ala hen ine dagi sabu ɓeeɗo ko ɗum mbaɗi nela addatin e mbatten hen sa mocciri goɗɗum kadi kowona fati kono noon ko Qur'an walla ko do'uji gandaɗi walla ko haala laaɓ ko cerka ala shirku gandaka moccirɗa ɗum ina manaɗɗo ewa ko wona ɗum noon e wona batte inniramo moccol tan e ko moccol woni ɗo de moccol en kalani ɗo ko windete ene sinde en kalani ɗo ko ƴewate ɗum ɗo ko listihan ɗo ko ƴewgal ɗum ɗo ko talkuru ɗum ɗo ko ɗum ala hen wona ɗum kalten de kamɓe yaala moccu mocce bismillah rahman rahim eyo moccol ngol ɗo ko min ngol kalaten goɗɗum kadi to wi annani ɗum hen eyo ina ɗum ɗo koko fati e moccol amma ko wona moccol ko gueɗe goɗɗe ɗen e ɗum laalata haalnoma e place goɗɗo حديث أبو سعيد وذكر الصحيحين وذكر البخاري حديث الصحيحين وذكر من قندن من وتني حالتك حال مشكل نعم ابن كثير رحمه الله لو يوتد ودي نيكو ودي حالك فاتي استعاذة يدعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبب القرآن قندن من قرآن جنگو قرآن كو ينو يعوذ بالله من الشيطان الرجيم eyo joni noon o yañima hen seeɗa e guihen konguɗi so nande dengueɗe wonno ay qur'an o to jamirɗen to yimɓe a'udhu billahi minash shaitanir rajim wiyeɗa ko ida qara'ta al-qur'an fasta'id billah no ayo lelri boowal ni pamata wonde sa jangi hay gasni ma janga ha gasna ɓe puɗɗa wiide a'udhu billahi minash shaitanir rajim ete eɗen gandi a'udhu billahi minash shaitanir rajim mbiyata noon ko saɗa fuɗɗo jangude yo naati eno haalin konguɗi kewɗi yaaruɓe peñdi aya on lelrini on a'udhu billahi ko sakket a'udhu billahi ko hoore ko nande ɗeɗo gueɗe fof ɗum noon to noon wa fof saɗa jang Qur'an saɗa janga ko wiyete ko qira'a woni jangude nde jangude ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim eyo o waɗi hen kanko Ibn Kathir rahimahullah wonde udditir ayeji jomla subhanahu wa ta'ala fecci añɓe ɗiɗo añɓe ma waɗi ɓe ɗiɗo gañ hen fof holluma no gordirta e mum gaño neɗɗo o gaño o tan gaño ma taw ko neɗɗo on hono gordirta e mum on gordirta e mum ko moƴƴude e mum e moƴƴinande ɗum e so beela e tago beela muul makko no artiramo no tabo makko o beela artiramo sabu ɓi adam kañum muulama e muul moƴƴo koye fitra moƴƴo muula ina bonu yattan sa accan moƴƴude e mum tan ke jagga ɗum keɓa ɗum woni ɗum on kañum waɗante ko mudarat adda moƴƴude mum ha keɓa ɗum amma goɗɗo ɗum woni aya Qur'an ko en idfa billati hi ahsana fi dha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamimun wa ma yalqa illa sabrun wa ma yalqa illa dhu hazzin azim ko nandi hen walla idfa billati hi ahsana as-sayyi'ati nahnu a'lamu bima yasifun ko nandi hen amma gañu biyeteɗo shaytan o kañum on kañum moƴƴinde ala nafaten sabu on muul mum ko bonɗo on no moƴƴinirɗa e mum fof nde ɓuuri ɓurata bonnandema wadde noon on kañum jomala subhanahu wa ta'ala holli ko ya liggodir mum e yeeso wongo oto wadde welnademo oto wadde moƴƴinandemo oto wadde nde sabu taɓo makko waɗaka barke moƴƴani
يجون مؤيد لا مكفوف كون بودي ولاك برك وان كانوا بيوم راديو كيا دوك مولو دا إمم نوم أديس نوم استعاذة وسبلون استعاذة كارتون أيوه ودينا خلاصة استعاذة إن ودي هوار صار فدو جنود بيعوذ بالله جنگا ساغاسني بيعوذ بالله من ريو تما كده كده يا الله أعلم هل كان دون درس وانا درس المؤمن لكن بيان إذن جنبه كده كيو أوي بسم الله الرحمن الرحيم وناتنا تفسير بسم الله الرحمن الرحيم ويفتتح بها الصحابة كتاب الله وند صحابة أدتي بسم الله الرحمن الرحيم دفتر الله كنيون هوارث أدتي كامله إدتو أرض ما فوق بسم الله الرحمن الرحيم firtin sahaba kam bindi deftere nde bindi mustafa ɓe guidoriɗum وفي واتفق العلماء على أنها بعض آية من سورة النمل وند أندو بين كوري وند بسم الله الرحمن الرحيم كو يوغاي آية تندر سورة النمل سورة النمل إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم كنتونو كوي آية هوجيا كو هوندي آية إنهم كوندي حورات أيه بسملة بدل لورا لورا علىهم وكان من حورا كوي آية هجاء ثم اختلفوا هل هي آية مستقلة في أول كل سورة جنو عند بلوري شغالون بسم الله الرحمن الرحيم ودهم بلا كلهم آية فير آية منتم باني هوري سورة فف وتاودام كو آية باني مكو firti kankon آية جيدا نم جيدو دا جانغود دewna hen آية سيموار أو من كل سورة كتبت في أولها ولا كشيموجي بعد بسم الله يتنهم أولي آية هوري مؤن كان سيمور واتر كنو على ونبراء أو أن بعض آية من كل سورة ولا كنغل ولا كلا سيمور وان بسم الله كهون آية سيمور وانا آية مستقلة يرتك هون دي آية سأي مثلا بسم الله الرحمن الرحيم ياسين بسم الله الرحمن الرحيم ياسين كان يفوكو آية كوت بسم الله هوندي آية هوندي سورة هوندي هوري سورة أو أنها كذلك في الفاتحة ولا لم يكون الجمل بالكادي نون تنون ويكادي فاتحة دون غيرها تو ألدشي موجي قدد فاتحة كو هوندي هوري كو هوندي آية كيمو سيمورن ده تو سيم سورة قدي كانوا ويانوكو آية مستقلة تون ولا كننده أو أن إنما كتب للفصل لا لأنها آية ولا ألا كان بسم الله كان يندر تيكو سورة جيتان كها سير نسوسي كيموجي ده هنغاند سيمور ده غاسي دو وند فودي تيمو دو ويندراكا تون وند كو آية كيري دير غير فو على اندو بلوري هن على أقوال كونغودي سلفا على أقوال العلماء سلفا وخلفا كونغودي اندو إلى سلفنا هاي ريو بمبه وذلك مبسوط في غير هذا الموضع جمبر كونغو ديدو نجوغي بلاس بوانا اولو وبيما وفي سنن ابي داود بسند صحيح اريد سنن ابو داود رحمه الله سند شلو عن ابن عباس قال ابن عباس رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يعرف السورة حتى ينزل عليه بسم الله الرحمن الرحيم وندني لا أدم عند تان شيمو سير نتان سونا بسم الله جبهم وأن سيمو رواد نون ديتو كان يجسي وند وممن حكى عنه وممن حكي عنه أنها آية من كل سورة إلا براء ابن عباس بيدو بيوليم تاتدو جلتا صحابة هاي تابين بيوليم تاتدو بيدو فوف جاري ولا حفرام إما دماء وند بنجاريكو wande ko bismillah o ko aya kala sura baɗɗo bismillah sona sura bara an bala o sada ɗum sura ɗi fof bismillah ko aya nder majji sona sura mbo ala bismillah o ɓeyaɗa gon hoɗi ben ibne abbasin wa ibnu zubayr wa abu hurairata wa aliyun radiyallahu anhum ɓe gon sahabaɓe ɓe eggay mon ngol ɗo konngol e tabi'in en ومن التابعين عطاء من عطاء بن أبي رباح طاووس قندادو ابن كيسان وسعيد بن جبير ومكحول والزهري
يفوق كودك إن أندين يتابعين أنداب. وبه يقول عبد الله بن المبارك والشافعي وأحمد بن حنبل في رواية عنه، وإسحاق بن راهوية وأبو عبيد القاسم بن السلام رحمهم الله بيد سيرنا فوق تابعين هاي بسيرنا بديم تابدو فوف فوق دوم بنجاري كونغون جدنون وندكو دوم آية السورة بعد بسم الله يونو. وقال مالك، أيوه مالك ننرى، وأبو حنيفة أيوه وأصحابهما ليست آية من الفاتحة بيدك ينبي بسم الله ونا آية عند الفاتحة، ولا من غيرها من السور بسم الله ونا آية عند السورة هي قل لي بكان دوم جاري. وقال الشافعي ومن شافعي رحمه الله في قول في بعض طرق مذهبهم لما شافن جوي كونغول غونغول تاب كونغول مكغوت ويرتنو من تو كونغول جدنون بل اوجابين كونغول غونغول يطرقوج مذهب مكو هي آية من الفاتحة بسم الله كو آية عند الفاتحة من غيره وليست من غيرها كنون تنا فاتحة ونتون آية. وأنه أنها بعض آية من كل سورة كونغول تطبق الكلمة شافن وعند بسم الله كو هون دي آية دنجل سورة بعد دي فوف. ويهما غريبان كونغول دي كودي غريب كونغول شافي دي شكتين. وقال داود بن علي الظاهري وبه هي آية مستقلة بسم الله كو آية فيره آية كيريد في أول كل سورة أروان دكالا سيمور لا منها آية وجياك سيمور دك آية تنبغني. وهذا رواية من الإمام أحمد نقول لكم قول أحمد كدن جوجيه رواية يادو دي ما قول فرتي. وحكاه أبو بكر الرازي ودو شير من حفري كونغول نقول هاقاه لون بالحسن الكرخي ودو شير ناجم وهما بيد من أكابر أصحاب أبي حنيفة أبو بكر الرازي أبي الحسن الكرخي من جياي سيرنا مولد أصحابه أبي حنيفة رحمه الله. هذا ما يتعلق بكون آية من الفاتحة أم لا. أيوه وكاد حاله كفواد بسم الله ومبلغ آية عند سورة الفاتحة ولا وانا أنني كنت قرأت الجوكي كان ابن كثير رحمة الله عليه. فأما الجهر بها تيكون ننتند بسم الله وصد جنگ أن صد جولة ننتند مبوال نكود ننتند غير وي ففرع على هذا كشاتل ساتيني كوي كونغول كالا دوجي ko hen fawto nantinde was nantinde ايوه. فمر أن ليس من الفاتحة فلا يجر بها وان جيد وان بسم الله جاك فاتحة ننتين تام فايس جنجيب ننتين تام قولي ترتو تنكو الحمد لله. وكذا من قال إنها آية في أولها كهون نكرون بيد كلهم آية هو سورة الفاتحة. أما من قال بأنها من أوائل السور تينو بنوي بكودم يجياكو كو سورة جدي كو هنا جاي بسم الله. فاختلفوا من جيم هندورا فمذهب الشافعي إمام الشافعي رحمه الله مذهب ممكن إلى أنه يجهر بها في نيت الجنة فاتحة بسم الله دول مع الفاتحة وفي نيت فاتحة والسورة كي سورة فوف. وهو مذهب طوائف من الصحابة والتابعين وأئمة المسلمين. مذهب طوائف وجكيودين إلى صحابة تابعين يجا سيرنا ما سلفا وخلفا فجهر بها من الصحابة حفر من دي فينيني بسم الله فيني دين بوي فاتحة تصحابة أبو هريرة ابن عمر ابن عباس معاوية. وحكاه ابن عبد البر والبيهقي عن عمر وعلي. ابن عبد البر يجيد كدي عمر بن الخطاب كي علي بن أبي طالب. ابن عبد البر كي بيهقي فوف. ونقل خطيب يجيد كدي أن الخلفاء الأربعة من الخلفاء الأربعين في تديد بيسب عمر علي كبامر في عثمان أبو بكر جنتين النائب فوف ونهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. وهو غريب كن نقول غريب وهو غريب ومن التابعين سعيد بن جبير
نعم ابن كثير بتيوي وهو غريب كونغول يقول مخلفا بين كونغول غريب ويومنا تسمى ويقول بكونغول غونغون أبو بكر إن شاء الله ويومنا التابعين الجاء تابعين يقال يمونغول كونغول ونفيني دين فاتحة فيني دين بسم الله فاتحة سال جنگ فاتحة بسم الله سال جول جنگ دم دال بيا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونقول كونغول غونغون هبرا نقول تابعين إنكو سعيد بن جبير كي إكرمة كي أبي قلابة كي الزهري كي علي بن الحسن كي بي كبيت محمد بن علي كي سعيد بن المسيب كي أطاع كي طاوس كي مجاهد كي سالم كي محمد بن كعب القرظي كي عبيد كي أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم كي أبي وائل ابن سيرين محمد بن المنكدر علي بن عبد الله بن عباس وابنه كي محمد ونافع محمد كي نافع مولى ابن عمر كي زيد بن أسلم عمر بن عبد العزيز كي أزرق بن قيس حبيب بن أبي ثابت كي أبي الشأثاء كي مكحول كي عبد الله بن مغفل كي ابن مقرن إمام البيهقي بيد وي زاد البيهقي وهو إمام البيهقي بيد عبد الله بن صفوان كي محمد بن الحنفية زاد بن عبد البر وعمر بن دينار والحجة في ذلك أنها بعض الفاتحة فيجهر فيها كسائر أبعاضها هجة يكون يقول وندك وهو دي فاتح ما دام جاء فاتح نفكر لنا أنت نراني ننتن لك نرتين إن جنگا نعم لا بأس نعم جاكم الله خير من جعفر الدين فيه نعم نوتا وي كونغول غولو وي بفاتي بسم الله ننتي دين فاتي هو دناني سابونون كو جييده هند ما دام كو فاتحه جيا يا ننتي إياك نعبد كو ننتي كو سابي ننتي دا إياك نعبد كو دum sabato ننتي بسم الله tay ko hen jeya sabala ko serdi iyo wadno gol kongol en laabi cer iyo tay tan bismillah o jeya ko fatiha forse o nantine onon fa gedi keddide nantinirteni firti onon ayati godde walla kelma godde fatiha nantinirteni وي وأيضا فقد روى النسائي في سننه وابن خزيمة وابن حبان في صحيحهما والحاكم في مستدركه هذا سيرنا فوجا من دفتي ماجه بكفري عن أبي هريرة كأبو هريرة أنه صلى فجهر في قراءته بالبسملة وند أبو هريرة مدي جولد فيني بسم الله وقال بعد أن فرغ عنده سلم دوين إني لأشبهكم صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم ميم بور مونو فون ناندودي اني لا دون جول تركنو جول ني فيرتكنو ني لا جول دان وصححه الدارقطني سلني حديثه والخطيب كي خطيب هو البيهقي فوف وغير متنا به وروى أبو داود إمام أبو داود رحمه الله قد أدي حفريقا ابن عباس أن رسول الله والنبي صلى الله عليه وسلم كان يفتح الصلاة بسم الله الرحمن الرحيم لا أدت لن ننجول بسم الله الرحمن الرحيم ثم قال الترمذي والإمام الترمذي وليس إسناده بذاك كان إسناده ليس بذاك في ذاك القوي إسناده على دين دولي ففف تيدان في فيرت وقد روى الحاكم حفري في مستدركه دفتر مويتين عن ابن عباس قال وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجهر بسم الله الرحمن الرحيم أو فيننا بسم الله الرحمن الرحيم ثم قال رفتوي صحيح عند حديث الأثر والسلم وفي صحيح البخاري على سيد البخاري عن أنس بن مالك كأنس أنه كان أنس سئل نام عن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم ونرى الجنجل النصن جولة فقال أوي كانت قراءته مدا ونرى سنجولا نصن جنگ وفوالت فوالت ثم قرأ رفت أنس جنگ بسم الله الرحمن الرحيم
ويمد الرحمن ويمد الرحيم وفواد فيرتي نلا دون جانغانو بسم الله ونانا سبوك بسم الله وديريو وين لا جانغرانو بسم الله الرحمن الرحيم وفواد لمن تنين ونلا سن جانغانو بسم الله إن نانتين حديث سيد البخاري وفي مسند الإمام أحمد مسند الإمام أحمد وسنن أبي داود سنن أبي داود كي صحيح ابن خزيمة ومستدرك الحاكم فوق دفت بيتنا أري دفت الأرفف يماج حديثاج عن أم سلمة قا أم سلمة رضي الله عنها قالت وي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ قراءة ونلا صلى الله عليه وسلم جنغنون جنغين جنغاتين التاجين دارولا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يا بسم الله إنهند مالك يوم الدين. وقال الدارقطني إمام الدارقطني إسناد صحيح وند إسناد عن السل. وروى الإمام أبو عبد الله الشافعي إمام الشافعي وحفري والحاكم في مستدركه يا حاكم كان حفري دفتر مويتين وند عن أنس بن معاوية قال بيت أنس بن معاوية صلى وند أجولي بالمدينة المدينة فترك البسملة واسجنود بسم الله فأنكر عليه من حضره من المهاجرين ذلك تون المهاجرين في بعد ما إنكاركو أتشني بسم الله فلما صلى المرة الثانية بسملة وجون لا الجنجل وجنج بسم الله. ويوفي هذه الأحاديث ونيدي حديثاج قداد والآثار أثروج حديثاج ونك إمن لا ذكر والأثروج إمكو صحابة ولا تابعين التي أوردنا هذه مقددي إن مجد كفاية كيونا تمدون هي دليل ومقنا هاجونك نون في الاحتجاج هج نرادي لهذا القول نقول كونغول في نقول بسم الله وننتين. أما أداها سمبين نقول إدوتنا مقول رجيح نقول إدوتنا مقول. ويفأما المعارضات تينو كونغول لوندي نقول كونغول. والرواية رويج الغريبة عندك غريب وتطريقها مدة طرق رويج دي إن بيتشدون تون إن يلتنا وتعليلها إنها يلتني ألا يكون لتون وتضيفها يلؤن دي وتقريرها يقرر دون كان يوم فله موضع آخر جدي فلاس قد وانا أولو يوم إن جدي فلاس قد ويوذاب آخرون وابن جاري مرت وابن جاري لأنه لا يجهر بالبسملة والبسم الله في ينتاك هسر جنگم في ينتاك مسألة جولة وفي الصلاة ندير جولة وهذا هو الثابت من الخلفاء الأربعة قل لكم قلون تشيل نقول خلفاء النائب من أبو بكر عمر وعثمان علي كعبد الله بن مغفل كطوائف من سلف التابعين والخلف وهو مذهب أبي حنيفة والثوري كيون مذهب أبو حنيفة مذهب أبي حنيفة كيون مذهب ثوري كيون مذهب أحمد كيون مذهب مالك واسدنا نتندين أيوه أنه مالك كيون أنه لا يقرأ البسملة بالكلية مالك كيون كو جانج تاكي وانا ننتين تاكي وجانج تاكي دوم سيرن مالك مذهب من مذهب أبي حنيفة كي أحمد بيننا جانج كونو كلاس مذهب مالك كيون نغاندر أنا جانج دم فروعه إن أنا جبيد بسم الله يفريل لو أنه فريل كنما أعوذ بالله فالأندي دمتون نون كويما وعند مالك أما تقول مالك دوم أنه لا يقرأ البسملة بالكلية وجانج تاكي لا جهرا في ينتاج ولا سرا صورتك واحتجوا بندل نوري بما في صحيح مسلم أيوه سيرنا به إما ذاهب وجدي غرفو دو فاي كونغول من دو وند فايدي ما يوند مرجو كون وند فايكم سيك سيرنا بين فاو كونغول ما تن كارل جورن فايتاكي هتي ياو ياوادي كونغول تن دمنا أيوه هتي ياو هتي هيني تن بي أيتي دليل تميم هبي دليل جون دك سيرنا بين غاندان دو كام كو ولا بلون لا توانا نوندن أيوه دادي كونغول على دليل ها غوتو لمن دم ألف حساب joomu en jogiiɗo fayi kam jooni noon ko heddoo ko ɗo fayi ɗo ene waawi wonde hujja tigi waawi wonde hujja ne waawi wonde rajo waawi wonde marjo waawi wonde fof kono gooto e maɓɓe teeta lundaade sunna alaa jolle mbirtanoo men ko jolle raf'ul malami anil a'immatil a'lami
رسالة ابن تيمية أون شغل كور كرامني كو وقداني كور كان في اللي ونه أوي بما في صحيح مسلم أنا عائشة بكل نريكو حديث عائشة صحيح مسلم تو قالت عائشة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تنوم يفتتح الصلاة بالتكبير أدتر النجول الله أكبر دون ناتر النجول فيرت والقراءة أدتر تنجنجين وكو بالحمد لله رب العالمين أو أدتر تنجنجين أو يعني بسم الله وبما في الصحيحين قال الصحيحين عن أنس بن مالك من حديث أنس هورم قال أنس بي صليت مجولي خلف النبي صلى الله عليه وسلم أبي بكر وعمر وعثمان مجولي شغلني لا شغل بيد وتطفف أبو بكر وعمر وعثمان أنا سالت وكانوا يفتتحون بالحمد لله رب العالمين بأودي تيران جنجين تنك الحمد لله فيرت بسم الله من جنگتا دو ولمسلم أدي لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم أنا تينتني من بيتها بسم الله الرحمن الرحيم رواية مسلم في أول قراءة من بيتها ننسو يفوت جنگود ولا في آخرها وناسو بنغسني جنگود من بيتها وي ونحوها هنا أولا حديث كدي في السنن أريت السنن كنا أنك حديث عبد الله بن مغفل فهذه دم دي ما أخذوني جاكرته على إمة سيرنا برحمه الله قوتهم فولي جاكدوا أنا جوجيل توكني قوتهم فولي جاكدوا جوجيل توكني هذه ما أخذ على إمة رحمهم الله في هذه المسألة ولا مسألة وهي قريبة مسألة وأن ونالور الموسنال فيه ونالور قال إن تمبينا لأنهم سابوا كم فف أجمعوا بكوري على صحة يشلغو صلاة نجول من جهر بالبصرة ومبيني البسملة ومن أسر أون شوط فف مبيني الشوط فف بكوري نجول من السلي الحمد لله بدنا فتو يادا حبي دون فين أداد فين أتنداد دان لك كابتين بين ننتين تكون بدر ننكو بيدا نكون على لا بين ننتين تكون بدر ننكو بيدا كون غوفي على أساسا ابن كثير يما دورا لكم القريب مسألة كم قريبة فكم بفف بكوري ونبيني بسم الله ونجول من السلي شو بسم الله وكان نجول من السلي الله أعلى وأعلم هاجند والنبي بإذن الله تعالى وفقني الله وإياكم ما يحب ويرضى وجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله أولئك هم أولو الألباب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.